المتساهم الآخر اسمه محمد أيوب بن حافظ خان سردار، وموضوعه غزة جرح الأمة الذي لا يندمل يوم حريتنا. فليتفضل. الحمد لله الكبير المتعال الذي أكرم الأمة بالإسلام وأعزها بالجهاد ورفع شأنها بالإيمان، وقال في محكم القرآن: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وإن استنصروكم في الدين فعليكم النصر. نحمده على نعمه الظاهرة والباطنة، ونشكره على منحه وهباته، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها السادة أعضاء لجنة التحكيم والأساتذة الكرام وإخواني الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ها نحن اليوم نحتفل بما نراه رمزاً لحريتنا، نتذكر أن هذه الحرية تبقى ناقصة ما دام في جسد أمتنا جرح نازف لا يندمل، جرح اسمه غزة، مدينة العزة وأيقونة الصمود. إن غزة اليوم ليست وحدها، بل هي تمثل كل أم ثكلى في القدس، كل طفل محروم في مخيمات الشتات، وكل حر في هذه الأمة يحلم بوطن لا يهان فيه الإنسان ولا تدنس فيه المقدسات. أيها الإخوة الكرام، غزة اليوم ليست مجرد مأساة إنسانية، بل هي نداء وجدان وصيحة حق في وجه الباطل. إنها جرح الأمة الذي لا يندمل، لا لأنه بلا دواء، بل لأن كثيرا من أبنائها تخلوا عن شرف المداواة. أيها الإخوة الكرام، غزة اليوم تئن وتصرخ لا من ألم القصف فقط، بل من صمت عربي مطبق، ومن خذلان إسلامي مريع، ومن عالم يدعي الحضارة ويبارك المجازر. أيها الإخوة الكرام، لكن رغم كل هذا تبقى غزة عصية على الانكسار، شامخة بالإيمان، قوية بالحق، مستعلية على القهر. يا أبناء هذه الأمة، هل ننسى الطفل الغزي الذي يخرج من تحت الركام وهي يردد الله أكبر الله أكبر؟ هل ننسى الأمة التي تقبل جبين شهيدها وهي تقول: الحمد لله الذي اصطفاه شهيدا؟ هل ننسى المقاوم الذي يجوع ليشبع غيره ويعيش ويصمد ليعيش وطنه؟ كلا وألف كلا. ولقد أجاد الشاعر حين قال: يا عابد الحرمين لو أبصرتنا لعلمت أنك بالعبادة تلعب، من كان يخضب خده بدموعه